Oui سكان المملكة، كي راكم ça va؟ اليوم غادي نشوفوا صوالح bizarres اللي ما نقدوش نفهموهم. هيا نشوفوا هذا وين راه داينا من الصباح هو يزومي، بالك راه داينا نحوسو في صحراء امريكان. هيا وين راك رايح؟ هيا طالع هاود gauche droite. هيا خويا طولتها، ما تخرجوش من الفيديو رانا قريب نوصلو. شا هذيك الدويرة قرات شو نزيدو نقدمو لها غاية؟ شا هذاك؟ Oui جن في بيسكلات. شو نروحو نشوفو ملهيه تاني. Oui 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 جماعة تاع جنون. لا هادي بلاصة bizarre. السيد اكتشف قرية ساكنين فيها شمهاروش وجماعته اللي كي راهم بوزين الكاميرا، راهم دايرين ثلاثة ثلاثة وتصوروا صورة جماعية. واه شاد الحشرة هادي، الفوق ناموسة والتحت poulpe. سبحان الله، jamais شت حشرة كيما هادي وعندها جنحين سما الطير. وهادي طير عليا طاش نولي نجري، نولي الرابع، نولي نجري اكثر من مرسلي. ايه خويا السبع يجري موراك وما طيرش موراك. هادي بنادم، كاع نعرفو بني كي دايرين. وهادي poupée راه يسمشى مع الحيط، ça problème راه يسمشى بلا les piles. الله انا نخرج من الدار، وقبل ما نخرج من الدار نحرق الدار complet ونروح لبلاصة vrai بعيدة و jamais في حياتي نخمم نولي. بزاف من هاد les vidéos explication تاعهم الوحيدة هي شمهاروش وجماعته اللي كي الباب وحده نحل باش البوله تخرج. هذا باينة جن صغير كره، ايا بغا يدي بوله باه يلعب شوية. هاد الجن ما على باليش راه باغي يدير، راه يجر في ال chariot في الليل. راح يتسوق، هذا كان يتسوق ولا غير بينت له يلعب، راه غير حبة حبة ما راش كاع مقلق. راه يلعب بال chariot يجره في الطريق. لا راه عنده هدف، على راه يجره ماشي غير هاك، راه باغي يضرب بال l'auto، راه قريب راه رايح لها ويضرب الهلال. الوطا تاع تسلا وصلوا وين يقدوا يديتيكتو الجنون في الطريق. هالك ما راه كاين حتى واحد في الطريق، قط ما راش يدور برا، بصح كي نشوف في l'écran نلقوه زوج راهم يدورو هنايا. هيا شرا صاري هنا؟ هيا اوب تحلبونا باللي شفناهم، هيا هربوا. على بالي باللي ما كاش على بالكم باللي الارض خطرة على خطرة تتنفس، واه ما كانش على بالكم بها هادي. قالك شهيق زفير، هادي ديرها خطرة في النهار لمدة دقيقة ما تقلع كاع هذاك stress وتقعد calme. هادي حاجة ما قدش فاهمها لكم، بغيت ندبر كيف نشكل عليكم بصح ما لقيتش. دروك هذا الكبش كيفاه طلع فوق السامي؟ هذا سؤال حير العلماء. علاه طلع انتم؟ شا طلع يدير؟ شا كان يخمم كي طلع فوق السامي؟ راه عندي بزاف اسئلة بصح ما لقيتش جواب ليهم. دروك شوفير تاع ال semi كي يسقسوه على دار retard شا غادي يقول لهم؟ كان عندي كبش حصل فوق ال semi. كذبه هادي vrai باينة، ما كاش كاع اللي غادي يامنه. ايا دير j'aime، دير ايا commenter تاني، ما تنساش دير abonner.